شفتوا يا سيف؟ سيفو شفتوا يا دودو؟ دودو اوعى تهزني، التليفون في ايدي. ايه تلاقي فرس النهر بلعوا يا مامي. ده اتنين يا سيف. ده اتنين يا سيف، اتنين فرس النهر. استنى لما يجي لك يا سيف عشان ترميله في بق. يلا ارميله في بق. اوكي بقى. انت بترميها في البتاع. اما يفتح بقه كده بيرميه كده. هو ده بياكل جزر. بص ماما هنا. استنى. صغيرين خالص. يا لو يا سيدي انت عايز اشوف انت لو وقعت تحت هنا ان هم يسمعوا صوتك انت وقعت. بجد؟ دول بيجروا عليك. بتتكلم بجد؟ بيجروا عليك بياكلوا بني ادمين؟ يعني لو رميت الكرة هنا ده يعني مش بص الصغيرة. انا عارف الفكرة عشان الجماعة. بص الصغير يا عمر، بص القرد ده عمر. يلا سيف تديله ياكله. ايه بياكل لحمه. وريني يا سيف. بص على الاسد، بص على الاسد. يا لهوي. تاكل يا زايد. خش يا ابو مالك كل. بص يا سيف زيزو. يا لهوي يا ابو مالك. بس احسن ياكلك الاسد اهو. بتلحس اللحمة اللي بتاكل واقعة. حديد؟ لا في لحمة واقعة هي عايزة تجيبها. يا نهار انت بتديها لها. ده القفل ده مين ده تاكل؟ يحدفها. وقعت يلا اكل القفل. الاسد ب5 جنيه، اكله ب5 جنيه. يلا اكل وقعت القفل. شفت عامله ازاي؟ يلا بينا. براحتكم. اعرف عينيها بس انا بصورها فيديو. طب وعمو الاسد الغلباني اللي جنبها ده راح قاعد، عايزين نشوفه. الاسد اهي. بص عامله ازاي يا سيف. في واحد بص يا بابا ده. ده عمره كام الاسد ده؟ 10 ايه؟ 10 سنين. نضارتك وقعت. نضارتك ده بتمديله ازاي؟ بس حته لحمه. لا ده تقيل، ده اسد يا سلمى. كل الكلام ده ما كنتش معاه بيست وهيست. حساس. يلا بينا. بس وشه كان نفسي يبص على الكاميرا هنا. يلا بينا. ومراته دي صورة لمراته. يلا فيديو. تمام. واحده كمان. بيمشي. ده النمر الوحيد اللي هنا. هو شدها كده ليه؟
而是老的有一个